هلو، كيفكم؟ شو الاخبار؟ الفيديو هذا هو عبارة عن فيديو صغير عن مدينة مونتريال. كان بعد ما نزلنا من الطيارة عملنا لفة صغيرة، رحنا اكلنا بمطعم سوري، بعدين رحنا على الفندق، وتاني يوم طلعنا لفة صغيرة حوالي الفندق، وبعد هاللفة الصغيرة اتجهنا على تورنتو لعند اهلي على بيتهم. على الطريق طيرت الدرون شوي، فشوفوا الفيديو للاخر، الفيديو قصير كتير شوفوا. ومدينة مونتريال الها فيديو خاص ان شاء الله قريبا حروح لهناك صورها كاملة بالدرون بالكاميرا، يعني فيديو حيكون احترافي اكثر. وبس انتظروا الفيديو الجاي. عماد برد شي؟ لا لا ابدا. نحن بمكان ما بعرف شو اسمه، بس جايين ناكل بمطاعم عربية. شو اسم المنطقة خالد؟ اسمها هون ديكي بفيسا لورا، اسمها لو بيتيت بيروت. ما فهمت عليك ولا حرف. نحن هون بمنطقة اسمها فيسا لورا اللي اغلبها من الجالية العربية. طبعا هون كلها مطاعم عربية واكل على كيفك. يلا وهي اسمها هون بيروت الصغيرة، لو بيتيت بيروت بسموها. يلا على نارا. هذا مطعم نارا سوري، شباب حلبية، حلاقين واكل على كيفك. اول اكل عربي. سلم ايديك. هذا الفندق اللي حاجزين فيه. هلو، صباح الخير. هاي اول يوم بمونتريال. نزلنا نفطر. نزلنا نصور شوي ونتفتل ونتمشى. هاي تمشاي، هاي بطيخ. تلجنا والله، تلجنا. بس رايح البس حط فيه هون على رقبتي انه شال وارجع انزل. شوفوا هالحيط ما احلاه. طلعنا تجمدنا ورجعنا. هذي مو حاس فيهم، لك الكاميرا متلجة. عماد متلج. لا وشو، اول ما وصلنا امبارح المطار ونقول انه برد، لسه الدنيا صيف عنا. اوكي هذا صيف، هذا صيف. الحرارة بدبي هلا 37 ولا 40 ما بعرف قديش. كانت الصبح الحرارة 7 بمونتريال، هلا الحرارة 9. حمود اخيرا شفناك. دموع عيوني. كفو عماد، اول يوم كندا وعم يسوق. مجود